هلا والله شباب. هلا والله شباب. اليوم داير اشوفكم حلب اللي هو بي اس بامز مونكيز. طبعا انا صورته بس صار المقطع مال الفيديو اكثر من 15 دقيقة، وصل تقريبا 17 دقيقة. قالوا ما يصير يعني انشره، لان يعني صار أطول من 15 دقيقة. قالوا لازم أروح أثبت حق الملكية مال حسابي ما أدري شنو. فإن شاء الله أسويها عن قريب، و يعني يصير تمام. يصير هسه يوم الهجمة من بابا. طبعا أنا هاي الحرب جيت مشارك، يعني سويت لكم الهكر. ف فمثل الهكر في البداية قلت يعني نزلت الفيديو، قلت بالبداية ما رجعت القرية، يعني ما أدري صار، فقلت كل شي هجوم. طبعا هنا بابا لعب منتخب، طبعا ماكو غاش طلع دعم، بدي نشوف شنو الدعم. إذا عندهم سواحر نقتلهم يعني قبل بس بيلسم، بس طلع عنده تنين. ف إننا سواحر، منا واحد منا واحد منا واحد منا واحد منا نحن من اثنين. نوع هسه من هاي الجهة بتباب الهجوم. بس هاي الناس سواحر المتخاف ما تجي نسبة مئوية 50%، سواحل يجيبوه. طبعا هاي الألبوم الدعم هنا نزلت على مود القوم من التنين. والله ما شاء الله، شوف شلونهم الدم مالتهم شلون ناو شطحوا. طبعا يعني بعد الفيديو شلون ضجيت، زين انتبهت ماكو شي من هنا. يعني لو كان ما مفرغة يعني بالساحر كان طلعوا ورجعوا من هنا. هاي افتروا دور مدار القرية، هذول الساحر خطية. هنا واحد طار، هنا ثلاثة. هنا القوم كسر بالسياج، ياكل له ضربات من المورتال. هنا الريج سبيل كان مكان حلو، فلسه السياج بسرعة وفاتوا للتاون هول بسرعة. هنا هاي القوم بقى بابا الموت فقط نسبة مئوية 64%. هنا جواب البابا واحد الأول 62%. هنا هاي الحربة الثانية من بابا. أسوي حرب علنية سنة 80 يعني تاون 8 و9 بعد ما أقوم أستخدم، يعني مرات يفيدون بس ما أحبهم، يعني مو أذكياء. دائما لازم يشطحون أو يسوون فد شي ويخلصون السالفة. نعم بقى هذا اللي يلف هسه فلشوا البيت وماتوا، والباقي تنانين افتروا. ما جت 3 محارمات فزنا بالحرب. لا طبعا كنا احنا 25 يوم 28. كنا انا بزهرة جبت هذا، كان جايبي نجمتين، جبت 3 نجمات. بابا جاب الأول نجمتين، وصلنا تعادل. دا أحاول يعني إنه نسوي فد 10 يعني أكثر من 10 حروب بدون أي خسارة، ما عدا يعني التعادل. هسه يجوز ينزل بالتحديث يعني قانون يمنع التعادل. إذا صار تعادل اللعبة هي تفوز أحد الفريقين، بس ما أدري عن طريق شنو. طبعا واحد قالها يعني قلت لكم أحيانا بدون كذا، مو يعني اللي عرفت من بحدي من سالفة النت. اي نا هم انعاني هجمتي على الرابع. احنا دائما اللي يمسح يعني يختار واحد من نمسح، اللي يقدر عليه يمسحه. طبعا بعد ما وافقت يعني نا بده هجوم، هجومي طبعا.
مثل تشوفون طبعا الخطة صارت معتادة دائما، يعني تام 7 التنانين. هاي تقريبا كل فيديو أشرح لكم إياها، أقول واحد ضربة بالسواقة الثاني هاي بعد شكو هجمات. هذا من ياسر طبعا هجم على الثالث هو بالبداية، بس فلش اير ديفنس، ما هجم من الجهة الثانية، هجم من نفس الجهة اللي فلش بها الاير ديفنس. شو دقيقة الانترنت تصير، بس ما ادري شنو سالفته اليوم. بس دقيقة نرجع للهجمة الخامسة. خربها انفصل لك شنو اصلا تمام 6 من اول 7. يعني هاي سهل كان، يعني لو ما صار كل هذا السالفة وهجم عليه مثلا عملاق كان فاز. يعني أحسن بربر شر زايد عليه. 6 تنانين، 10 مليون، 20 ساحر، كل نص الجيش بقى عايش. السواحل يتلقطوني بسرعة. طبعا عندنا الحرب هسه ضد الكيان الإيراني. طبعا حرب بادية البارحة تقريبا الساعة 8 9، بس ما راح أشوفكم أي شي. لا ما حقول منو خسران منو الفايز منو واسع منو ما واسع، كلها بقيلي باكر أو اليوم بالليل يكمل أصور. أصبرنا لحظة هجوم بربر يعني، بس عمود ما حد يزعل، أصور لكم كل الفيديوهات. طبعا هذا تمام 5 أصلا، هجم عليه تمام 7. بس هنا شوف بقى، بس هنا نسبة بالبربر والآرشر. شوف هنا الآرشر كله بمكان واحد تقريبا. شوف بقى ايش قد بقى له جيش. شوف هنا ايش قد راح يبقى يظلون يختفون. بعدين قام يطقطقوني 3 3 4 4. أنا مود ما يتأخر. هنا جينا جولي. طبعا هذا العملاق عمود يلتهي به الدفاعات، والعوك يفلشون الديفنس. طبعا عمود المناطيد اللي كاملون مدافع اكو هاي، البربر بالارشر يعني باقي هاي كل شغال هاي، يعني قصدي البربري والارشر والمناطيد اللي بقى يفلشون بالباقي اشياء وينمسح على مود. يجي هنا هجمة على التاسع حمني انجلينا جولي. هنا كان هو عمالقة، بس القرية ضعيفة يعني صغيرة، يعني تاون 4 لو تاون 6 مثلا. هي طبعا متجمعة تاون 6، هي تاون 5. بس إذا هجمت مرات تفوز يعني تاون 6. بس يعني دا أقول يعني كتاون 4 16 عملاق زين يعني. طبعا لحد تاوني 6 صار أكثر شي جته يسوي 15 عملاق. هنا فهد، ضلعي فهد. رقم 9 طبعا مسح التاسع، والجين هجمة موارد، انه ما كان باقي اي احد تقدر تفوزه، باقينا الا الاول والثاني. بعدين لا، الاول والثالث، ثاني هجمت الواحد بعدين بابا على واحد، كان الجين باقي له هجمة. نعم بنبلش اشوفكم بشوي من هجماتهم يعني. يعني الساعة قال انتو بريكم مش تهجمون عليها.
يعني والله القبلة اللي يروح على فلوس إذا هجم بيها يعني صح قلت بتعمتي ومع احتراماتي، بس يعني بقبلا أقدر أنا أمسحها. زين هذا إجا هجم هيجي، طبعا الكلاون ما أدري يعني كل هجوماتهم هيجي يعني كتونات ضعيفة وتنانين وهالله ما أدري، إن شاء الله الله يهديهم ويقومون يهجمون عدل. والله ما أدري مين يفكر هذا. واحد نشر فيديو قال أغبى هجمة، واحد هجم تنانين وهوك، قال أغبى هجمة ما شنو، يقول يفكر من وين هذا، يفكر من خشمه. هذا إيش تقولون عليه لا عاد؟ لا شوف ايش حيسوي، صاعقتين على هذا. كل هذا صار على هيك يعني واحد، بعدين مو فائزة صار تعادل بيناتنا. طبعا من هنا نبدي لا صراحة وقف الفيديو، حشركم شوية من هجماتهم نموذج يعني غير اسم. هنا حقولكم شي، لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة. إلى اللقاء، شكرا.